شابات بونسوار عليكم ان شاء الله تكونوا بخير. بون ما غاديش نحطوا لايف اليوم، امبوسيبل نحطوا لايف مع هاد لا سيتوياسيون اللي رانا فيها. ان شاء الله ربي يشوف فينا وان شاء الله ربي يبعد علينا هذا البلا. غادي نحط لكم لي ستوري وغادي نقول لكم بلي لا ليفريزون في وهران درناها غراتويتمون. غاستي شي فون نجيبوا لكم صوالحكم كاع عندكم. غادي نديروا لا ليفريزون وهران من غدوه ان شاء الله، نيميرو سبيسيال تعيطوا فيه دروك ديري لا ليفريزون تقعد 1 اور زعما صح ماشي دروك تقعد 1 اور توصلك. غادي نحط لكم نيميرو سبيسيال تاني تاع لي زوطخ ولايه باش يريبوندو عليكم كاع وراهي تريبوندو عليكم في الماسنجر او ميم طون تعطيكم نيميرو تاعها باش تكونفيرمو لا كوموند، باش تكونفيرمو لي كوموند تاعكم. غادي نوريكم لي موديل دروك في ستوري هنايا دي موديل شابين. ولا لا كونتيتي انا عندي منها بصح اسكو دروك مع هاد السيستم جديد غادي يقدروا يجيبوها لي ولا. نبداو بهذا الموديل هذا داير 2200 ستاندار شولا الاستيك يلبس حتى الاكس ال ولا بلوس. انا ما بغيتش نكبر نقول اكس ال ستاندار داير 220 الف. هما لي كولور اللي فيه غادي نوريكم لي كولور اللي فيه. نو باسكو كاين دو موديل كاين فيه هاد لا كولور فيه بليزيور كولور. غادي نزيد لكم ان شاء الله برك يزيدوا يجيبوا لي سرعتي غادي نزيد نوري لكم لي موديل لي كولور اللي فيه باسكو هذا جاي المونش عريض في هذا الموديل. وكاين اللي راني حاطاتها في لي فوتو قبل فوالا هذا فيه المونش هكا لو ميم بري تاني فيه لا كولور فيه هذه نوار. هذا المونش جاي فيه هكا وفيه هذه الغور. كاينه هذه تاني ما وريتها لكمش هذه ابوين فيها نورمالمون لي كولور الغري والنوار. بور لو مومون ما راهمش ديسپونيبل. غدوه ان شاء الله نكونفيرمي لكم لا نحط منها ولا ما نحطش. لي ساك كاين هكا كاين هكا هادو غادي نحط لكم لي فوتو تاعهم. كاين هادو وكاين هكا هادو دايرين 120000 هادو اللي راهم عندي دروك دايرين 120000. وكاين لي مول اللي تماريو معاهم فوالا هكا بالونسياغا هادو جايين كي كابه صغيره يجيو بحال ثاني فوالا وهكا هادو كاع 120000. وهادو دوك نحط لكم لي فوتو تاعهم هادو كريستيان ديور هادو دايرين 1900 دينار. هادي في الدمي مونش هادي تاني ستاندار ولا هادي تلبس ماكسيموم ال ماشي عريضه بزاف. هادي بلو سي اللي تبان بلون وفيها لي كولور وفيها بليزيور كولور فيها بزاف لي كولور وما كاش من كولور زعما غير فودير ما كاش كولور كاين منها دو فوا زعما مانيش نعرف نهضر ما كاينش كونتيتي زعما شاك كاينه لا كونتيتي بصح شاك كولور وحدها. جو سي با لا وصلتكم ليدي ولا لا. هادي غري يتبان غوز غري هادي غري سان غري. هادي ستاندار تلبس حتى ال دايره 220 تاني في دومي مونش وفيها القصيره فيها اللي عند الجونو دايره 190. ان شاء الله يا ربي ادعوا معنا غدوه سلعتنا نجيبوها باش كاع تلقوا هاد الموديل اللي راني لابساته دروك. انا كي كومونديته ميدي دونك الغلطه يا هما غلطوا لي يا انا قصيره فوق اللازم. اما 60 نورمالمون ميدي انا كي كومونديته ميدي فيه 3 كولور فوالا هادي وهاد البلو جايه كلير شويه على اللي راني لابستها وهاد النوار. ولي غروند تاي هادو تاني ستاندار 190 داير. والكومبين اللي لبس 2 اكس ال راه ديسپونيبل اون نوار. كاين باقي الكومبين عندنا غير هاد الموديل ولا غير لي طاي الكبار غير 2 اكس ال 2 اكس ال. باغي نوريكم حاجه هادو دايرين 90000 فيهم دو 37 ا 40 فيهم هكا وفيهم صندال فيهم هكا صندال
نكملوا مع البدعيه 120000 هذه ستاندار فيها نوار وفيها الفير وكاينه هكا موديل بلون بالنوار وبلون بالفير وكاينه هذه ثاني ولي موديل لي زونسيان موديل اللي كنا حاطينهم ثاني كاينين هذه اللي درنا 150 250 فيها دو كولور فيها بلوز فيها دو كولور وفيها لي طاي من اس حتى الاكس ال هذه لا روب فولار سي بون باقي لنا شويه مازال باقي لنا شويه لي بوركيني ثاني مازال ديسپونيبل ان شاء الله يروح هذا المرض وندخلوا للبحر لي بوركيني مازالهم ديسپونيبل ثاني 250000 فيهم بليزيور كولور وكاين بليزيور موتيف 1500 دينار فيهم لي طاي من ام حتى ل 2 اكس ال دونك جينا للحاجه اللي كاع تسقسوا عليها وكاع تبغوها لي كارديغون هذا وين فهمت بلي عندنا 3 موديل كاين هذا القصير اللي جاي 3 كار فيه 4 كولور بليزيور هذا جاي فيه بليزيور كولور هكا دايرين 130000 كاين هذا الموديل وكاين المونشلون طويل طويل فو دير هكا بليزيور هذا جاي فيه بليزيور كولور هكا دايرين 130000 كاين هذا الموديل وكاين المونشلون طويل طويل فو دير هكا كاين هكا جاي مونشلون ستاندار هادو ثاني لي دو دايرين 130000 هكا فيه كيما هاد القصير لو ميلونج وهكا غادي تكمل وكاين 3 كار وهو طويل فوالا بونطالون كيما هاد لا توني العجيبه اللي لابستها هكا بونطالون اشوفي داير 1000 دينار لي تيشيرت دايرين 90000 وكاين لي بونطالون طوال فيهم لي طاي من اس حتى ل 2 اكس ال هادو فيهم بليزيور كولور نحط لكم لي فوتو تاعهم ثاني 1000 دينار ميم لي بونطالون كلاسيك اللي كنا ديجا لونسيناهم 150000 راهم 1000 دينار ولي كارديغون تاع مينا مازالهم كاينين 3 كار والمونشلون في لي دو كولور هادو بون معايا هادي لا ستوري التاليه عندنا هاد لونسومبل توجور 250000 هادو 150 لونسومبل 250000 الفيغ هاودي لو فيغ تاعهم لو مارون عندهم الساك داك ايف سان لورون وكاين هكا 250000 وكاين الصندال تاني تاعهم دو 36 ا 40 وهكا كاين هادو عندها هاد الساك شانيل وكاين هكا هذيك الكعبه بالونسياغا تجي تاني مع الميل اورانج وكاين هذا عنده ابار لو ساك بالونسياغا هكا لونسومبل تاع بحال سي بون نوي خليت لكم لي نيميرو تليفون هذا داير 1000 دينار كيما هذوك لي موديل اللي كنت حاطتهم دوك نحط لي فوتو بون نوي باي باي غدوه نحط لكم لي فوتو